في خبر عاجل الآن، قتل القائد البارز في قوات الدعم السريع جلحة رحمة مهدي وشقيقته وسط تضارب الأنباء حول الكيفية التي قتل بها، فيما قالت مصادر إخبارية أن الجنرال جلحة قتل إثر غارة جوية شرقي العاصمة الخرطوم. ووفق قيادي في قوات الدعم السريع فإن جلحة قتل في قصف بطائرة مسيرة استهدفت رتلا من السيارات التابعة له في منطقة الوادي الأخضر بمحلية شرق النيل. ونعت منصات موالية لقوات الدعم السريع على منصات التواصل الاجتماعي الجنرال جلحة دون تفاصيل حول مكان مقتله، واكتفى بعضها بالحديث أن مصرعه كان في معارك اليوم وأنه لقى حتفه مقبلا غير مدبر. وانضم جلحة إلى قوات الدعم السريع في سبتمبر 2023 بعد أن كان يقود قوات خارج البلاد. وعرف القائد الميداني بنشر مستمر لمقاطع فيديو عبر منصات التواصل الاجتماعي يتوعد فيها بإلحاق الهزائم بمن يسميهم بالفلول. ولحد هنا نكون وصلت الفيديو، ما تنساش تشترك في زر الجرس وتعمل لايك للفيديو لكل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.